Guys، جعلي ثلاث ارقام مدري مين فيها. بدي اسالك سؤال بس، معك احمد بيروت بليونير، what do you do for living؟ حبيبي، كل شيء، تليفونات، PlayStation، smart gadgets، new technologies، كلهم مجموعين بمحل واحد اسمه Play Mega Store. فينا نروح نتعرف على المحل او تفضل. لا. Guys، كنت مفكر حالي جاي على محل العاب، بس طلعت جاي على Apple Store. صراحة ستيف جوب دعا على Play Mega Store، من اصغر speaker لاكبر speaker ب high quality، شيء خرافي، عن جد خرافي. جماعة ال pets، فيكم انتم بامريكا تطعموا بسينتكم هي وبلبنان في عندهم smart ليفه ليفك لحالها. يعني هذا مش على طبيعي، انا عم بسمع music هلا عن جد مدينة العاب، كل شيء accessories لل Sony موجودين. ما يمكن عم صرخ صح؟ قد ما انطوشت من العوينات. كل شيء هون لل Apple Watch ك accessories، luxury accessories موجودين. هيدي اللي بنشوفها بامريكا كلها over يلي بتمشي صارت موجودة عندنا بلبنان بس ب Play Mega. شو بيخطر على بالكم قصص ال gaming بس موجودة هون. Apple، كارل، تومي، روبو كاميرا. مع انه انا ما بطلع فاضي من اي محل، بدي نقي كمبيوتر. اسلقوا الباب.